اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات دكتور عطيه. النهارده هنجاوب على انترفيو شركه نيسان العالميه، لانك كل يوم بتروح تعمل انترفيو في شركه بتسمع اسئله من الاتش ار مش موجوده في الوجود. كل يوم بتوع الموارد البشريه بيخترعوا سؤال جديد بس احنا وراهم. يلا نبتدي ونقول بسم الله. في البدايه تعال نسمع الاتش ار قال له ايه في الانترفيو. شركه نيسان العالميه لما تيجي تعين اي مدير جديد الاتش ار بيساله سؤال واحد: لو انت بتشتغل بتاع مطافي وفي مكان بعيد وقامت حريقه كبيره والحريقه طالت 3 اماكن في المكان النائي، المستشفى، مستودع الاغذيه ومدرسه، وانت يا عيني الغلبان ما عندكش غير عربيه مطافي واحده، تبتدي بمين وليه؟ يلا اكتب لي اجابتك للسؤال، بس فكر بطريقه تفكير بتاع المطافي. نتكلم الاول على الاكشن بريورتي ماتريكس. انا النهارده عندي 4 اولويات موجودين في الحياه لازم اعملهم قبل ما اعمل اي حاجه. اول حاجه urgent يعني مستعجله ولازم اعمله دلوقتي حالا. تاني حاجه not urgent مش مستعجله، ممكن اعملها في اي وقت، مش محتاج اعملها في الوقت اللي انا موجود فيها دي، ممكن اعملها بس مش النهارده. تالت حاجه important يعني حاجه هامه جدا لازم اعملها. رابع حاجه not important مش مهمه، يعني ممكن اعملها وممكن ما اعملهاش. دول ال4 مواقف بيقابلونا كل مره لما بتقابلنا اي حاجه جوه الشغل بتاعنا. المواقف بقى بتختلف مع بعض وبتتجمع مع بعض جوه البريورتي ماتريكس او مربع الاولويات. اول حاجه الارجنت والامبورتنت. ايه الارجنت والامبورتنت ده؟ يعني حاجه مستعجلين عليها ومهمه جدا. طب مين بيطلب الارجنت والامبورتنت؟ البوب الكبير، السي او، مدير الشركه. بيطلبها في امتى؟ بيطلبها في المصايب، بيطلبها في الديدلاين، بيطلبها الحاجه اللي لازم تتسلم عشان تروح الوزاره. لازم العميل دافع 3 مليون ولازم ياخدها النهارده. تشطيبات لازم تكون متخلصه ومتسلمه. اول واحده الارجنت والامبورتنت في الكرايسيس، في المصايب، في الحاجات اللي لازم تتسلم في مواعيد مهمه ومعروفه. تاني حاجه النوت ارجنت والامبورتنت. زي ايه؟ زي التخطيط، زي تقديم الخطه المستقبليه بتاعه السنه القادمه، زي التريننج، زي اللي انا اهل مجموعه موظفين اللي هم يشتغلوا شغلانه معينه. هي امبورتنت ومهمه بس مش مستعجلين عليها، يعني لو اجلناها بكره او الاسبوع الجاي او اللي بعديه الشركه مش هتقف على اللي انا عاوز اعمله. ثالث حاجه الارجنت والنوت امبورتنت، يعني احنا مستعجلين عليها قوي بس مش مهمه، زي بعض المكالمات، زي شويه الاجتماعات، زي شويه الاكتيفيتيز اللي انا بعملها جوه الشركه او مع العملاء. هي حاجات مستعجلين عليها بس مش مهمه. دايما جوه الشركه بيبقى فيه مجاملات، بيبقى فيه قصص، في قعدات، في عايزين ندرس نشوف الوضع اللي حصل في الشهر اللي فات. طب انهي اهم؟ اللي انا اشوف الشهر اللي فات ولا اشوف الشهر اللي انا بقفله هو وضعه ازاي ودنيته عامله ازاي؟ رابع حاجه النوت ايرجنت والنوت امبورتنت. النوت ايرجنت والنوت امبورتنت يعني هي لا مستعجلين عليها ولا هي مهمة، زي الرد على بعض الايميلات، زي الكلام اللي بيحصل كل يوم الصبح اول ما تروح الشغل تقابل حد من زمايلك يقعد يتكلم في حاجات نوت ايرجنت ونوت امبورتنت، لا هتقدم ولا تاخر. وساعات البوب الكبير يناديك الصبح الساعه 8 الصبح يقعد معاك يتكلم، انت فاكر في حاجه مهمه، تلاقيه بيدردش معاك، بيحكي معاك، بيقول لك الموظفين عملوا ايه، طب احنا هنعمل ايه، طب اخلي ايه، بس كلها حاجات لا هي ايرجنت ولا هي امبورتنت. يبقى انا كده عرفت بريورتي ماتريكس، مربع الاولويات، ازاي انظم اولوياتي، احط المهم فالاهم. طب انا في السيتويشن بتاعي او الوضع بتاعي، انا النهارده عندي حريقه، الحريقه في 3 اماكن، انا محتاج ان انا اختار مكان واحد عشان المكان ده بعيد وعشان الريسورس عندي قليله، المصادر اللي انا هطفي بيها الحريقه ما عنديش غير عربيه مطافي واحده. طب اعمل ايه؟ ولا اي حاجه. انا النهارده لازم اسال اسئله افهم منها حاجات كتيره قوي، يعني لازم اسال الراجل بتاع الاتش ار، محتاج مور انفو، محتاج مور داتا. طب الانفو والداتا اللي انا عايزها ايه؟ ممكن الحريقه اللي قايمه دي تكون في فصل الصيف، المدرسه ما فيهاش اي حد، ممكن يكون عدد السكان الموجودين جوه المنطقه النائيه دي مش كبير، فانا لازم اعرف البوبوليشن، الناس اللي ساكنه اخبارها ايه. احنا في عصر في عيانين كتيره موجودين جوه المستشفى في المنطقه النائيه ولا فيها 1 ولا 2؟ مخزن الاغذيه هو مهم وارجنت للمكان وده متخزن فيه الاكل، ولا ده مجرد اللي
اللي هو مخزن وخلاص. في اطفاء صناعي في المستشفى وفي المدرسة ولا في مكان نائي وبعيد فالدنيا صعبة؟ الاهالي هيقدروا يساعدوني وييجوا معايا ويطفوا معايا ولا انا بعربية المطافي احنا اللي هنشتغل بس؟ فاللي عاوز اقوله لك ايه؟ اللي انت النهارده عشان تاتشيف اي اوبجكتيفز او اي بروجكت مشروع انت هتخش فيه محتاج تعرف معلومات اكتر. انت هيجي لك دعم من اماكن تانية بسرعة ولا الدنيا صعبة بالنسبة لك؟ فانت النهارده محتاج تعرف معلومات كتيرة، والمعلومات تقعد تكتبها، تجمع معلومات وتقعد تسمعها. هتقول لي طب انا مستعجل، ده انا رايح اطفي الحريقة لسه هقعد اجمع المعلومات دي. ما احنا متفقين اللي هي في منطقة نائية عن طريق التليفون في خلال وقت صغير دقيقة او دقيقتين تعرف كل التفاصيل. وممكن تكون انت عشان انت شغال في المطافي في المنطقة دي تكون انت عارف التفاصيل وعارف النو هاو وطبيعة المنطقة. علشان كده احنا لما في شركاتنا بنحاول نجيب اي مدير جديد في اي مكان موجود جوه شركتي او في الصناعة بتاعتي بدور على حد يكون عنده النو هاو، يكون عارف الشركات بتشتغل في المجال الصناعي ده ازاي، الصناعة دي بتدور ازاي، العملاء بيحبوا ايه. لان على هذا الاساس هو مش هياخد مني وقت طويل، ده هو انا هجيبه هحطه في الكهرباء هيطلع قماش، مش لسه هقعد اعلمه اصل الصناعة هي بتشتغل ازاي ومين اللي بيدورها ومين اللي بيتكلم فيها والعملاء هوصل لهم ازاي. محتاج تعرف معلومات اكتر، محتاج تفهم الدنيا ماشية ازاي، وعلى هذا الاساس هتعمل حاجة اسمها فقه الأولويات. الكلام اللي احنا قلناه من شوية ان في 4 مربعات أساسية، طبعا دي حريقة هي urgent و important، وتعرف تبتدي تختار هتبتدي بمين الأول. يعني المدرسة لو فيها امتحانات ثانوية عامة فيها عدد كبير جدا من الطلبة موجودين دلوقتي فأنا لازم ابتدي بيها. بس لو عرفت المستشفى فيها عدد مرضى كتير، فيها مرضى محجوزين بتوع كورونا، الغذاء، ممكن يبقى في عندي 3 اختيارات، لأن دايما في الاختيارات الصعبة دي دايما بختار اختيار واحد بس. يعني المدرسة لو فيها عدد قليل او مقفولة خلاص الموضوع انتهى مش هاجي جنبها. لو المستشفى فيها عدد مرضى قليلين او فيها اطفاء صناعي او فيها طريقة هيطفوا بيها ابتدي ادور على الغذاء، لانها منطقة نائية. مخزن الاغذية لو اتحرق وما فضلش منه حاجة مش ال3 4 اللي انا هنقذهم في المستشفى، لا، في 10,000 15,000 واحد موجودين في المنطقة النائية مش هيقدروا ياكلوا ولا يشربوا، مش هيقدروا يعيشوا. يبقى انا النهاردة فقه الاولويات اللي انا لازم ابنيه على المعلومه الجيده. في نهايه الانترفيو دي لازم تعرف معلومات كويسه من راجل الانترفيور، على هذا الاساس تبتدي تاخد قرارك. انا هبتدي بالحته الفلانيه ومش هبتدي بالحته الفلانيه. الاسئله بتاعت الانترفيو انا مش عاوزك تعطل فيها، مش عاوزك اللي انت لما حد يسالك سؤال اللي انت تقعد ساكت ما تتكلمش، لا، خد ودي معاه. طب اديني معلومات اكتر، طب فهمني اكتر، لان في الاول وفي الاخر الانترفيو مش عاوز يقيس فيك مدى ذكائك الفظيع، هو عاوز يشوف مدى رد فعلك. فحتى لو انت مش عارف الاجابه السليمه ومش عارف توصل للحل السليم خد ودي معاه، هتلاقي في الاخر انت وصلت للحل السليم، وهتلاقي انت اتقبلت، وهتلاقي نفسك اشتغلت، وهتلاقي الدنيا جوز اللوز.